هذا محل في سوق مرشد علمدار، عنده بضايع تركية. هذا الصوابين بروايح ماركات عالمية للعطور، وفي اللي هو ال natural بروايح طبيعية. هذا عندهم الصابون اللي موجود هني بالماركات العالمية بروائح، خلينا نقول روائح الماركات. ما شاء الله، هذا ريحته وايد قوية بعطور الماركات. يعني هذا العطر مثلا، عندك هذا العطر، عندك هذا العطر، عندك هذا، هذه روايحهم وايد حلوة. هذا الحبة ب 12 درهم للجملة، سعر الجملة. هذيلا كلهم عطور. عندك هذه الصوابين ال natural، هذيلا الطبيعيات، طبعا من مواد طبيعية مسوينهم. هذيلا الصوابين التركية، هذه المشهورة، انا استعملهم صراحة. وهذيلا بعد نفس الكلام، هذيلا بالعطور، روايح العطور. هذيلا ب10 دراهم للحبة بسعر الدرزن. هذيلا 8 دراهم للحبة بسعر الدرزن. في روايح وايد مختلفة ومتنوعة. بأمانة روايحهم شيء رهيب صراحة، وايد حلوين. يبيع بس البضاعة التركية اللي موجودة عنده من مستحضرات تجميل والعناية بالبشرة اللي موجودة هنا. هذا بالجملة يجيب 18 درهم، وفي أنواع كثيرة موجودة عنده. هذيلا اللي هو ال face cream، عنده روائح مختلفة ومتنوعة، وعنده هذيلا بعد موجودات. السعر على 18، على 20 درهم لل wholesale price، اللي سعر الجملة. عندك هذيلا اللي هو ال face cream وال skin cream وهذه الاشياء، هذا quality تركي، كله تركي. هذيلا السعر على 15 درهم للجملة.